عليكم. بتكون اكثر. شيء من قريبه قلتي لي. شو رايكم؟ سمعتي ايش حكيت؟ سمعت بنتك عمي؟ يا عمي. هو جوزي مش يعني جاي راس السنة وبنشوف. انه هيك فوق. عود عود. مشان ناكل، يلا حبيباتي، يلا جوعان. عودوا عودوا عودوا، خليني اظبط انا، راجع لكم. يا ساتر يا ساتر. حبيباتي يلا. يا ساتر. خذي امي. خذي. اسكت هون قدام. لا كف لبابا. يعني هي الاكلة انا بعد مو اول شغله بنقلع الاكسسوار. والله لازم. من شان شنلة. طبعا اولادنا بلشوا اول شيء بالكبه والسمبوسه. والله جعنا. طبعا هي اول وليمة لريتشو، اول وجبة لريتشو اليوم، يمكن للكل. ما بعرف اكلتوا شيء، اكلت غدرتيني شيء؟ والله ما قدرتك، الله يسامحك. لانه هذا بخليك تصبر تستنى. لا دانا الشفاف الكبار لانه هدول ما معلش معلش بيمشي الحال. معلش خلص. لا خلص يلا تعال. والله ما بدون خبز مو حبيبتي، خليني اعرف الله يخليك. خليني اكل مرتاح، بغير لي طعم الكف والله. اعطوني اعطوني اعطوني. عم غير. Welcome to the neighborhood! Yeah, welcome. يا اخي ما يا حبيبي ما عم بتهنى بالاكل. خلص اللي بدك اياه، ليش معصب؟ طلع خلص صحنه عوني وانا لسه ما بلشت. لسه ما بلش الزلمة. بسم الله الرحمن، شوفوا لي صحن الكبه. ما بعرف اذا مبين عليكم، شوفي. انا شوي توم. بسم الله الرحمن الرحيم. عيون دادا. يلا حبيبتي يلا. Because game time هلا كل البطاطا وبيتزا انتوا بس ها. شايفين طبعا هي مكونة من الجوز واللوز كله. ان شاء الله مطرح ما يسري يمري بقى الكل ظالم يعني. بسم الله. يعني كانت تحملها لسه من تحت شوي ناس. ايه. ما حماتي؟ ايه. هلا شو بده يصير بصهر كيف بده ينتفخ من تخليط لا تنتفخ. والله هالفرن جنني، من تحت ما بيشتغل لوحده، بده يشتغل من فوق ومن تحت. احسن فرن، فرن ايطالي معلم اللي بدك. ما دخل. ما بفهم على عاداتهم. بسم الله. هلا في اكلات بدك اول شيء من تحت تسويها، بعدين من فوق. هلا كم يا حماتي. صحتين. هذا هو. الله يذكرك بالخير يا امي. صحتين يا حبيبي، صحتين. هيك بتعملي انت بعد، بس والله المرة صايبتيها 100%. صح وهنا. والله. صح يا حبيبي. ما اكلت كون. شوي شوي بشكل. شوي شوي بشكل. شنلة. على عيني. يلا. يا اختي.